سلام أنا حوكم ألكسندر لو ما أنت خاحيز لكم متيزل لكم ناي بيزنس أيديا بحادة مليون بر تبجسنا ويك كابيتال جيرنا بحادة مليون بر ورحوي كابر بعته 220 شح بر زي واحد مخسب نروح ولا عينة بيزنسي إذا بيزنس زين تايو ممسرح فابريكا ويكا ممسرح ورقات ويكا فابريكا ناي ورقاتيو ورقات ندا سرحة مشات مالتيو حجي اتن زدليانا حادة مليون نمنتاي تيلكم تنشعته 100 شح نت ماشينات يزدلينا تماشينات شعته 100 شح سلسته أربعة زخنا ماشينات اللوا إذن ماشينات زياتن شعته 100 شح لنا اللو نزين نزن ماشينات كتعدقوا انت دليكم نابانا مصو بدحريو انتا يزدلينا تخلته 100 شح نايتي بوتا خراي ناي قلملأتي እንታይ ከም ትብሉ ከዓ መዳለዉ ከድልየና ገንዘብ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ግብአት እንታይ እንተዳይልኩም ነቲ ግብአት ቃንጫ ወዲ ቃንጫ እዩ ቃንጫ ወዲ ቃንጫ ቆራሪፅካ ትእትወላ ኣብኡ ተብኩዑ በዓላ ኣብኪዓ እንታይ ትገብሮ ናብቲ ካልኣይ ፕሮሰስ ኣብ ዝሓለፈ ቪድዮ ገይረልኩም ነይረ ናብቲ ካልኣይ ፕሮሰስ ትወስድዎ ካብኡ ከዓ ቀሊል እዩ እቲ ወረቐት ሰሪሓ ትህበና ሮል ጌራ ማለት እዩ ብድሕሪ እዚ ንሕና ነቲ ወረቐት ከም ዘለዎ ክንሸጦ ንኽእል ኢና رول جيرنا مالتيو جن كون لعلي بروفيتابل انت داخل كون دلينا خا سرحتنيا حد 4 5 سرحتنيا قصيرنا خا بيبر باغ قلمل اندا سرحنا خنشيت نخلينا مغنياتو ابزوان زي بيبر باغ بطعم تدلاي طرح زي كونسي منغست زون زولو نغير بيبر باغ تطقومي يزبل زولو زي فيستال ود فيستال سلا زي بس سلا خستاي زي حققسي ايكونيني زبل زولو منغستي بيبر باغ تطقومي زبل زولو سلازي ناي تشيبس بيبر باغ كدلينايو ناي بورصا ناي غل ناي بوزح بيبر باغ الله كنسرحلو نخيل ولا ناي كاب الله سلازي ازي بيبر باغ بعلنا سريحنا انت داشيتنا يخا لعل 400 شح بر مخسب كنرخبولو نخيل عينت بيزنس سلازي تن ماشينريتات سلستين 900 شحن زشيتا 900 شحن زشيتا انت دادليكم منتن ماشينات دولولنا 09 54 45 08 45 يا تليفوننا مالتي نزي بيزنس جمروا يخم انت دا انترست لكم مالتي بالطعم زواص بيزنس يو انت دا نزي بيزنس جميركم مختعوت تدخل يخم وانا انت فابريكا تكون يخم حوكم ألكسندري معلت ناي بيزنس ايديا حيزلكم كمصي لايك فولو ايترسو